نجد اليوم احتياطي، وكذلك نجد فان كوتو على الجهة اليمنى لاعب رقم 2 مكان ريالسون. واضح وأنه نيكو كوفاتش يبحث عن النقاط الثلاث في المباراة هذه. بالنسبة لميغيل كاردوزو خالد اليوم يلعب بطريقة 4-2-1-3 بعد ما كان في المباراة الأولى يلعب بلاعب ارتكاز وحيد 4-1-2-3، وهذا لأنه يعرف ميغيل كاردوزو أنه فريق بوروسيا دورتموند ليس فريق أولسان. إذا سان داونز هذا اليوم يبدأ بتشكيلة فيها كما قلنا تغييرين على التشكيلة التي بدأت أمام أولسان. ويليامز حارس مرمى 30، موداو 25، كوبيدو 24، كيكانا رقم 20، وأيضا يلعب ديفين لونغ رقم 29، أليندي رقم 11، مكوينا رقم 4، ريبيرو رقم 10، وزواني 18، ماتيوس 17. داخل منطقة الجزاء ممكن والحارس يتصدى. هناك هذه محاولة وانطلاقة مش طبيعي هدف روعة. ما هذا الاختراق وكأنه لا يوجد أحد أمامه، وكأنه لا يوجد أحد أمام هذا اللاعب. يا على هذا الهدف، هدف روعة بالفعل، لأنه لما تكون عندك الثقة بقدراتك وكيف تمر من كل المدافعين وتجد نفسك وجها لوجه أمام الحارس ستسيطر على الموقف تماما. بالفعل خالد الهدف كان على إثر تقريبا 3 لمسات فقط. اللمسة الأولى من ثم خذ الكرة استلمها ترويض، راوغ المهاجم الأول ومن ثم عمل انطلاقة وراوغ المهاجم الثاني، يجد نفسه وجه لوجه مع الحارس كوبيل حتى في الزاوية اليسار للحارس كوبيل. الريب يكون هنالك قائد يعني في الفريق. شوف هذا خطأ التعادل لا مش معقول. جاء التعادل بأبسط صورة بعد هذا الخطأ الكبير من الحارس ويليامز. لا أعطى الكرة خطأ، أعطاها خطأ إلى اللاعب جيراسي على ما يبدو. نعم، وتعادل الغيني لبوروسيا دورتموند. ها هي الكرة، هل هو جيراسي؟ هنا نتأكد، هو اللاعب رقم 8 لبوروسيا دورتموند هذا فيليكس ميتشيا. نعم، هذا لاعب نيجيري ألماني، واستغل هذه الهدية كخير ما يكون الاستغلال. مش معقول يعني، كان فرحان. فينسون يحول الكرة العرضية واليسار عند أليندي، يحول الكرة العرضية. الله يا كوبل الله. هذه محاولة لدورتموند، ممكن دورتموند يفعلها. الكرة العالية والرأسية والثاني. ما هذا الارتقاء يا جيراسي، ما هذا الارتقاء من الهداف الغيني. لا مهاجم بهذا الارتقاء إمكانياته غير عادية. وويليامز من جديد يفشل بالتصدي. إذا دورتموند خلبها على الفريق الفنيا أفضل في هذه المباراة سان داونز، لكن العبرة بمن يسجل. وفي عندك مهاجم مثل جيراسي يرتقي مثل هذا الارتقاء، حتما يستحق بروسيا دورتموند أن يتقدم بسبب وجود هداف بهذه الميزات، وهو اللاعب الغيني سيريو جيراسي. 2-1 لدورتموند. شوف خالد، جيراسي جاء إلى فريق بوروسيا دورتموند يعني في يناير الماضي، ما جاش منذ بداية الموسم، ولكن العملية الأخيرة تبين وأنه اللاعب بدأ يدخل في منظومة الفريق وبدأ. دائما المنطقة اليسرى للفريق الجنوب الأفريقي هي التي بالفعل. والثالث يا على الهدف الثالث، الهدف الرسمي الأول لجوبي بيلينغهام مع بوروسيا دورتموند. كان هو سعيد بأول هدف رسمي له، ومن جديد أخطاء لا تصدق، أخطاء في التغطية، أخطاء في تمركز حارس المرمى، أخطاء لا تصدق من لاعبي سان داونز. خالد يعني نشوفوا عملية الهدف كانت من الجهة اليمنى لهجوم فريق دورتموند، والتوزيعة كانت هي التوزيعة التاسعة في هذه المباراة في هذا الشوط الأول بالنسبة لفريق بوروسيا دورتموند، مقارنة بفريق سان داونز اللي عمل توزيعة واحدة خلال هذا الشوط. ممتاز جدا جوبي بيلينغهام، الترويض بالصدر، حذر نفسه وسدد بكل قوة الكرة. أليندي داخل منطقة الجزاء، ماذا تفعل يا مارسيلو أليندي؟ أخطأ الكرة الثانية، العارضة وما أدراك ما العارضة، لكن هناك تسلل.
لكن هناك موجودة. شوف لاعب على اليسار خالي تماما. سفينسون يعكسها والرابع. لا مش معقول هذه الأهداف أسهل من السهولة نفسها. لكن كرة غير سيرها الدفاع. هل يحسب الهدف لسفينسون أم يحسب هدف عكسي على لاعب سان داونز؟ شوف هنا يعني اللاعب سفينسون، لكن والله إذا لمس جيراسي كان متسلل. لما لمسهاش جيراسي اللي ضربت في المدافع. يعني الكرة انتقلت بسرعة خالد من الجهة اليمنى لهجوم فريق بروسيا دورتموند إلى الوسط. جوبي بيلينغهام بلمسة قصيرة لزميله سفينسون على الجهة اليسرى. ثقيلة يا أبو. هذه كرة هدف ثاني. نعم الحكم يحتسب الهدف. يسجل راينرز اللي سجل في المباراة الأولى يسجل الآن الهدف الثاني. 4. شوف هنا مرة تسلل. لا ليس تسلل. ماذا يقول الحكم؟ هدف. هذا هو الثالث. هذا هو الذي كنا نتحدث عنه. من 4-1 إلى 4-3. من 4-1 إلى 4-3 يسجل فريق ماميلودي سان داونز الهدف. شوف دعنا نتأكد من عملية التسلل. لا أبدا لا يوجد أي تسلل. هدف شرعي سليم لا غبار عليه أبدا. هذا هو اللاعب اللي جاء من بنك الاحتياط. الدقائق القادمة ستكون صعبة. كيف يصل للمرمى؟ يعرف عنده دفاع وحارس مرمى، بينما هجومه ممكن بهذه ال6 دقائق. ماميلودي سان داونز قريب جدا فأهداف كاملة في هذه الهدف آخر. سنتابع الإنجليزي الجديد إلى مان اوف ذا ماتش رجل المباراة. لاعب ريال مشارك كذلك في هذه النقطة. هذا هو اللاعب الذي سيدفع باللاعب مع نهاية تقريبا دقيقة. لم يتبقى من وقت في هذا أحيانا المدرب عايز الحفاظ على التفاضل. إلى 4-3 هجمات خطيرة لأن الفريق خالد قام كانت على المرمى، بينما المرمى من جانب هذه الكرة على اليمين ولكن التمريرة العرضية